تخيل اكو شخص مصاب بفيروس كورونا وناوي ينشر هذا الفيروس، فتجي انت بدل ان تطالب بعلاجه تجي تطالب بحريته في نشر الفيروس. شنو ممكن يصير؟ اهلا بكم. هذا الفيديو راح نطرح موضوع قد يكون شوية حساس لكن بنفس الوقت مهم. انتشرت بالآونة الأخيرة ظاهرة المثليين أو الشواذ، أو هذه الظاهرة كانت موجودة سابقا لكن لاقت صدى كبير بالفترة الأخيرة، لا سيما بعد رفع علم المثلية من داخل الأراضي العراقية. أنا هنا مو بصدد الرد والانتقاد فقط على هذا الموضوع، فكثير من الأخوة ما قصروا بانتقاد الحالة، لكن راح أذكر مجموعة أمور أشوف تسليط الضوء عليها ونشرها أفضل بكثير من مجرد الانتقاد. طبعا هاي الأمور قد تشوف أنت بعضها أمور بديهية، لكن صدقوني هواي ناس قد تخفى عليهم. هذا الفيديو راح نتكلم عن 4 نقاط رئيسية. أول نقطة، هل الشذوذ الجنسي أمر طبيعي عند الإنسان؟ طبعا لا حد يضحك على هاي النقطة لأن عندنا بعدين تعقيب عليه. ثاني نقطة، ما هي تأثيرات انتشار الشذوذ بالمجتمع؟ ثالث نقطة، هل الشذوذ له علاقة بالجينات أو ينتقل عبر الوراثة؟ وآخر نقطة راح أتكلم عن مجموعة نصائح شخصية بالموضوع، وراح أتكلم قدر الإمكان باختصار، لأن الموضوع إذا ندخل بكل تفاصيله راح يكون جدا متشعب وممل للبعض. فقط راح نكتفي بشيء موجز نتفهم بهذه الحالة. أول سؤال خلينا نسأله، هل الشذوذ الجنسي هو أمر طبيعي عند الإنسان؟ أنه نقول على هذا الأمر من طبيعة خلق الإنسان؟ طبعا يصفن على هذا السؤال راح يجي سؤال مضحك جدا. هل الشذوذ هو أمر طبيعي؟ هو شذوذ كيف يكون أمر طبيعي؟ ومعروف أن السلوك الطبيعي للإنسان هو اللي ينتهي بالتكاثر وتكوين النسل. الشذوذ برأيكم ينتهي بشنو؟ وهل يصح أن نسميه حرية بهذا العنوان؟ طبعا توضيح نتائج الشذوذ راح ينقلنا للنقطة الثانية، ما هي تأثيرات الشذوذ بالمجتمع؟ طبعا البعض يتصور من تصير اكو حرية بهذا الموضوع ما حد راح يتضرر اذا هم كانوا متراضين بيناتهم، لكن الواقع خلاف ذلك، وان المتضرر الاكبر هو المجتمع كامل بسبب انتشار الامراض والاوبئة فيه. وراح اثبت لكم هذا الشيء بالدراسات. ففيروس الايدز او نقص المناعة المكتسب ظهر لاول مرة عام 1981 بالولايات المتحدة الامريكية، وكانت في 5 رجال شواذ. كانت فئة الرجال الشواذ سنة 2010 تشكل حوالي 4% من عموم الرجال بالولايات المتحدة، إلا أنها في نفس هذه السنة سجلت أعداد الإصابات بهذا المرض أكثر من 63% وكلهم كانوا شواذ. ووفقا لمركز السيطرة على الأمراض فإن 1 من كل 5 رجال شاذين يحمل فيروس الإيدز. ولحد عام 2009 حوالي أكثر من 300 ألف رجل شاذ توفى بهذا المرض، يعني شوية أقل من أعداد الضحايا بفيروس كورونا لحد الآن. والولايات المتحدة سجلت لحد الآن أكثر أعداد الإصابات بفيروس كورونا. مش مدري ما أكثرهم بسبب نقص المناعة عندهم أو بسبب وجود فيروس نقص المناعة الإيدز، لأنه تشير الإحصائيات إلى أن أعداد الإصابات الغير المكتشفة بمرض الإيدز لا تزال لحد الآن كبيرة. مو بس مرض الإيدز ينتشر عند الشواذ، فقط أشارت الدراسات إلى أن 80% من الإصابات بمرض الزهري كانت من شواذ فقط. كما أظهرت الدراسات أن تعاطي المخدرات والأمراض النفسية تزداد عندهم، وكذلك أمراض كثيرة تصيب الشواذ أكثر من غيرهم كسرطان الجلد وسرطان البروستاتا وأمراض ثانية لا أنا ولا أنتم سامعين بيها. هذا إن دل على شيء فيدل على أن خطورة هاي الأفعال ما تقتصر على نفس الشخص بل على المجتمع كامل. هذا غير التأثير السلبي لتبني الشواذ للأطفال واللي معمول به ببعض البلدان، واللي أشارت الدراسات أن هؤلاء الأطفال راح يكتسبون شذوذ آبائهم. أكو مقولة غريبة لأحد الباحثين في موضوع الشذوذ الجنسي، يقول هذا الباحث أن بعض الدراسات أظهرت أن الأطفال المتبنين من قبل الشواذ يكونون أفضل اجتماعيا من باقي الأطفال العاديين. يقول هذا الباحث الغريب أن اللي يجرون هاي الدراسات هم نفسهم شاذين. هل الشذوذ أمر موجود بالجينات؟ بحيث يمكن أن يبرر الشاذ موقفه بأنه الأمر مرتبط بالوراثة، مو انحراف سلوكي ولا بإرادته. طبعا هاي مال مو بإرادته راح نرجع لها بعدين بنهاية الفيديو. هواية يرجعون موضوع الشذوذ للجينات بين الشواذ وبين الملاحدة، ويقولون ببساطة أثبت العلم أن الشذوذ مرتبط بجين. خلينا نشوف هل العلم فعلا أثبت أن الشذوذ مرتبط بجين؟ طبعا سالفة ارتباط الشذوذ بجين وراثي ظهرت لأول مرة عام 1993 بعد دراسة أجراها دين هامر على مجموعة أزواج من أخوة مثليين، وخلص بنتيجة يدعي فيها أن هناك ترابط محتمل بين المؤشر الجيني الأكس كيو 28 والشذوذ الجنسي. الغريب بدراسة هامر أن كثير من العلماء بعد هامر حاولوا يعيدون هاي الدراسة، وكان من المفترض أن تكون نتائجهم مطابقة لنتيجة هامر، لكن النتائج اختلفت. دراسات عديدة جدا حاولت تعيد التجربة اللي قام بها هامر، إلا أنه النتائج اختلفت جذريا، مما دعاهم للتشكيك بدراسة هامر وبهامر نفسه، لا سيما وأن له سوابق بنشر ادعاءات علمية غير دقيقة. مو بس هذا، بل الدراسات أظهرت نتائج تبين أنه لم يثبت علميا وجود أي علاقة بين الشذوذ والجينات. كما أن هناك دراسة نشرتها مجلة نيتشر تقول أن الصفات الجسمية العامة، هاي الصفات اللي يفترض أن تكون أبسط فهما من باقي الصفات الأخرى،
ظهرت بعد فك الشفرة الوراثية على أنه هي أعقد بكثير من أن نربطها بالجينات. فكيف بالصفات السلوكية الأخرى كالشذوذ اللي هي أعقد بكثير من الصفات الجسمية العامة؟ طبعا هاي غير أبحاث التوامل المتماثلة اللي جيناتها تكون شبه متطابقة، واللي أظهرت الدراسات بعد ادعاء وجود شذوذ للأخ التوأم إذا كان أخوه شاذ جنسيا. فتم تفنيد هذه الادعاءات وجاءت الدراسات خلاف هذا الأمر لتثبت أن الشذوذ ما له علاقة أبدا لا بتوأم ولا بجينات. لكن مع ذلك لو افترضنا أن الشذوذ هو أمر جيني مو تصرف سلوكي، فهل هذا يعتبر مبرر للشاذ بممارسة هذا الفعل؟ لا سيما بعد ما شفنا الأمراض الفتاكة اللي تسببها هاي الممارسات الشاذة. قطعا الشخص العاقل ما راح يعتبره مبرر أبدا. ويزيدكم من الشعر بيت، تدرون بعض العلماء جاي يحاولون يربطون أكثر حالات القتل والاعتداء بجين سموه جين المحارب أو جين الغضب. هذا الجين يأثر بالجهاز العصبي ويخلي الشخص يميل للانفعال والغضب، مما قد تنتهي للقتل والاعتداءات. سؤال: إذا كانت حالات القتل والاعتداء مرتبطة بجين، فهل هذا معناه كون نتسامح مع القتلة والمجرمين ونطالب بحريتهم حجة أن حالات قتلهم ترجع إلى جين؟ قطعا لا، هذا ما يعتبر مبرر لأي شخص، ولا مبرر للمغتصب بأن يعتدي على أعراض الناس حجة أن لديه جين يجعل عنده شهوات زائدة. هذا إذا كان هناك فعلا ارتباط بالجينات، هسه من قريب أو من بعيد، وهذا اللي نفيناه بالدراسات. مع ذلك فأكثر العلماء يرجحون أن الميول الجنسي مرتبط بالثقافة والبيئة. ففي دراسة أجراها عالم جينات بجامعة هارفارد عام 2019 على نصف مليون إنسان، واللي تعتبر من أكبر الدراسات اللي أجريت بهذا المجال، فانتهت هذه الدراسة بأن 25% فقط من السلوك الجنسي يمكن تفسيره بعوامل وراثية، أما الباقي فيتبع الثقافة والبيئة. خلاصة هذا الكلام أن الشذوذ الجنسي، أو مثل ما يحاول الإعلام يكحل هذا الفعل بتسمية المثلية، لا يرتبط أبدا بجين، وهي عبارة عن انحرافات سلوكية. أفضل حل لترك هذا الأمر هو صيانة النفس والابتعاد عن أصدقاء السوء. واذكر حتى حالات شاذة كانت موجودة عندنا بالمدارس سببها لا جين ولا وراثة، إنما الشقة الماسخ زائد الميانة المفرطة مع الاختلاط اللي يصير بين الشباب ينتهي بالشذوذ، بدليل اللي كانوا يتصرفون هاي التصرفات الشاذة بالمدارس. أعرف بعضهم هسه متزوجين عندهم عوائل، فتخيلوا هاي الحالات عندنا موجودة. فكيف بالمجتمعات الغربية المتحللة؟ طبعا 24 ساعة انحلال، ماكو حدود، ماكو ثقافة دينية، كلها مجالس خلاعية، وثقافة الشذوذ بدأت تفرض نفسها عندهم، فطبعا بدأوا يدورون هاي المبررات كالجينات وغيرها. أما اللي يقول أن الشذوذ موجود عند بعض الحيوانات، إذن هو أمر طبيعي عند البشر، فهذا أصلا ما فاهم شنو الاختلاف بين البشر والحيوانات. الحيوانات اللي تحكمها غرائزها بحكم البيئة اللي تعيش بيها، هذا اللي راح يحدد شنو طبيعة علاقتها الجنسية، بدليل حاليا اكو قصص بشر متزوجين ويا حيوانات. شلون ترهم هاي؟ أكيد بالتدريب بالتكرار ممكن يطبع الفكرة عند الحيوان، لا سيما وأنها كائنات تمشي بالغرائز مثل ما ذكرنا. أما البشر فيفترض أن تكون كائنات كرمها الله وعندها عقل وإرادة حرة، وما تمشي فقط بغرائز. فموضوع الشذوذ خطر على البيئة، وخطر على المجتمعات الدينية، وخطر حتى على الطبيعة. فأنت اللي جاي تطالب بحرية الشواذ وما ماخذين حريتهم، بدربك هم طالب بحرية المغتصبين والمجرمين. حتى خاف احنا محتاجين الله يبتلينا بأمراض ثانية فوق الأمراض اللي الله مبتلينا بيها، ما راح تقصرون أبدا. وقصة النبي لوط مع قومه غير مثال لنتائج الشذوذ. شنو كانت النتيجة؟ فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. فإذا الله سبحانه وتعالى أهلك قوم لوط بالحجارة، فكأنه سيهلك أو يبتلي شواذ هذا العصر بالأمراض والأوبئة. عاذنا الله وإياكم منهم جميعا.